بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفيديو يتكلم عن فحص بيوض طائر الجاوا بواسطة جهاز الموبايل. يتم فحص البيض بعد أسبوع من وضع البيض. هذه البيضة ملقحة، فيها أوعية دموية. أما هذه البيضة غير ملقحة. أما هذه البيضة ملقحة ولكن توجد فيها فسحة هوائية كبيرة، أي أن الفرخ الذي فيها ليس على قيد الحياة، ميت. هذه البيضة غير ملقحة، ليس فيها صفار. البيضة عمرها أسبوع لأن فيها أوعية دموية قليلة. أما هذه البيضة ملقحة وأيضا فيها أوعية دموية قليلة. وهذه البيضة غير ملقحة. نقوم بوضع البيوض الملقحة على جهة والبيوض الغير ملقحة على جهة أخرى لإخراج البيوض الغير ملقحة من العش. ومن خلال النظر على البيض يبدو أن لون البيض المخصب يختلف عن لون البيض الغير مخصب. إن البيضة التي تم فحصها سابقا التي فيها فسحة هوائية كبيرة تم كسرها وتبين أن الفرخ الذي بداخلها ليس على قيد الحياة.